I'm Dina Mohammed. We've started learning how to pronounce the English letters. بدأنا مع بعض نتعرف أو نتعلم إزاي ننطق حروف اللغة الإنجليزية. النهاردة بقى الحلقة الثالثة والأخيرة إن شاء الله في تعلم نطق الحروف، عشان بعدها نبدأ ننطلق ونتعلم إزاي نقرأ الكلمات. Let's start with letter R. R. The name of the letter is R, but the sound is الشيء المهم اللي محتاجين نركز عليه في نطق حرف الآر هو إنه بيتنطق وليس ر. المشكلة إنه إحنا العرب لما بنيجي ننطقه بنربطه بحرف الراء عندنا في العربي، رغم إن هما مختلفين تماماً. الآر باللهجة الأمريكية بيتنطق بالطريقة دي بالظبط. جانبي اللسان بيكونوا لامسين الجزء العلوي اليمين واليسار من سقف الفم، والنقطة المهمة إن طرف اللسان اللي هو الجزء الأمامي منه مش بيلمس أي جزء من الفم، بيفضل متعلق كده في النص وأنا بنطق حرف الآر، لأني لو لمست بطرف لساني أي جزء من أجزاء الفم هيطلع ر. and it's not ر، it's R. rabbit, room, and this is the letter R. Now we come to letter S. دلوقتي مع حرف ال S. The name of the letter is S. اسم الحرف هو S. أما صوت الحرف فممكن يكون صوت من اتنين، مرات أنطقه ومرات تانية أنطقه Z as in sun, star, and Z as in noise. والنويز يعني ضوضاء أو إزعاج. close يعني يغلق. إذن حرف الإس مرات أنطقه س ومرات تانية أنطقه Z. And this is the letter S. The next letter is T. This is the name of the letter. اسم الحرف هو T، أما صوته ت. tomato, train, and this is the letter T. Now we come to the letter U. دلوقتي وصلنا لحرف اليو. This is the name of the letter. اسم الحرف هو يو، أما النطق فممكن أنطقه بطريقتين. الطريقة الأولى إني أقول أ as in up. umbrella. والطريقة التانية إني أنطق حرف اليو بالظبط زي ما بقول اسمه، فأقول يو. university يعني جامعة، أو unicorn وده الحيوان الأسطوري اللي هو أحادي القرن. So the U can be pronounced A or U. The next letter is V. V is the name of the letter. اسم الحرف هو V، أما نطقه violin, volcano, V. The next letter is W. W is the name of the letter. اسم الحرف هو W. أما صوته فهو و as in water, window. The next letter is X. X is the name of the letter. The sound of it is X as in fox. Box. Now we come to the letter Y. Y is the name of the letter. اسم الحرف هو Y.
It can be pronounced in different ways. يعني ممكن ننطق حرف الواي بطرق مختلفة، بس هنكتفي منها في الفيديو ده بالأكثر شيوعاً، وبعدين إن شاء الله نتعرف على النطق المختلف لحرف الواي. أكتر نطق شائع لحرف الواي هو ي. ي ي as in yellow. yellow. yogurt. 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 Now we come to the last letter of the alphabet. دلوقتي وصلنا لآخر حرف وهو اسمه Z. Z. Z is the name of the letter. اسم الحرف هو Z، أما صوته Z. zebra. zebra. zoo. zoo. وبكده نكون بفضل الله خلصنا حروف اللغة الإنجليزية كلها وعرفنا إزاي ننطقها. المهم جدا دلوقتي إننا نتدرب على نطقهم، وخصوصا الحروف اللي تعودنا على إننا ننطقها بشكل غير صحيح. Thanks for watching and see you next time with a new video. Don't forget to subscribe. وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك. Goodbye.